هذه وانا صحراء تحكي عليها، وانا صحراء. توا جدك وجدي انا اش عملوا؟ معناتها جدودنا اش عملوا؟ خذاو استقلال داخلي، صح، وقبلوا بالاستقلال، قبلوا بالاستقلال وبالارض هذيك، الحدود هذيك قبلوا بها. علاش قبلنا؟ على تو مشكلتنا مع جدودنا مش مع الجزائر. الجزائر راهو مستحيل يمد لك نيك امه شبر من ارضه، خاطر سيل فيها الدم، خاطر فكها بالدم. تونس ومروك راهي ما فكتهاش بالدم، راهم قبلوا بالقسمة كيكا، راه قبلوا بالخريطة كيكا. رانا عندنا شكون نحن في تونس الوقت هذاك؟ راه مشى الامم المتحدة وعملوا جلسه، وفي الاخر قال لك قرر الشعب التونسي قرر مصيره وحده، ياخذ استقلال داخلي. اما الجزائر راهي ما مشات حتى لا امم متحدة لا راس لمبوط. افهموا يا نمي، افهموا، راهي حاربت بالدم، خرجت فرنسا بالبونيه، بالدزان، بالموتى اللي ماتوا لهم الشهداء اللي عندهم. نيكم ها نيكم ما لا يمدولك شبرز. افهموها هذه، افهموا.